الرحمن علم القرآن فلقى الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء أرفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقصط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للنام فيها فاكهة والنخل ذات لكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء إربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء إربكما تكذبان رب المشرطين ورب المغربين فبأي آلاء إربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء إربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء إربكما تكذبان وله الجوار المنشئات في البحر في البحر كلعلام فبأي آلاء إربكما تكذبان كل من عليها فان ويبطي وجه ربك ذو الجلال والكرام فبأي آلاء إربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم وفي شان فبأي آلاء إربكما تكذبان سيفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء إربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء إربكما تكذبان يرسل عليكما شواض من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء إربكما تكذبان فإذا انشقت السماء وفكانت وردة كالدهان فبأي آلاء إربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء إربكما تكذبان يعرف المجرمون يعرف المجرمون بسيمهم فيؤخذ بإن نواصي ولقدان فبأي آلاء إربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميمنا فبأي آلاء إربكما تكذبان ولمن خيف مقام ربه جنتان فبأي آلاء إربكما تكذبان ذواتان أفنان فبأي آلاء إربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء إربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء إربكما تكذبان متكئين على فرش بطاء إنها من استبرق وجن الجنتين دان فبأي آلاء إربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمسن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء إربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء إربكما تكذبان هل جزاء قول إحسان إلا الإحسان فبأي آلاء إربكما تكذبان ومن ذونهما جنتان فبأي آلاء إربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء إربكما تكذبان فيهما عينان والضاختان فبأي آلاء إربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء إربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء إربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء إربكما تكذبان لم يطمثون إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء إربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء إربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام ترجمة نانسي قنقر